السلام عليكم. اليوم غنشوفو الصفحة 142. Je lis comment économiser l'eau. كيف نقتصد في الماء. Ferme bien le robinet. سد مزيان الروبيني quand tu fais ta toilette. من كتكون تغسل وجهك أو كتحسن وجهك أو كتغسل سنانك، يعني من كتكون في كدير لا تواليت ديالك، يعني من كتفيق في الصباح تمشي تكاد ولا في الليل. Lave les fruits ou les légumes. غسل الفواكه أو الخضر dans une bassine. في واحد البانيو بحال هذا باسينة. غسل الفواكه والخضر في واحد البانيو. Prends des douches. خذ دوش plutôt que des bains. عوض الاستحمام في داك البانيو. البان هو داك، كاين الدوشات ديال الناس اللي شويه هذاك كيكون عندهم بانيو وسط الدوش، يعني داك اللي كينعس فيه الواحد كيقول لك هذا من الافضل خذ عي دوش باش ما تضيعش الماء، احسن من داك النعاس في البانيو كيستهلك كميه كبيره ديال الماء. اذا خذ الدوش احسن من الاستحمام. هنا mets une bouteille d'eau remplie dans la chasse. حط شي قرعه ديال الماء عامره دون لاشاس. هذيك لاشاس ديال الطواليت كيحلوها وكيديروا فيها واحد القرعه د الماء. علاش؟ مثلا هذيك لاشاس كتهز مثلا 5 يطرو، حنا درنا فيها قرعه ديال الماء ديال الجيترو، يعني غتبقى تكب غير 3 يطرو، غنقتصدوا ديك الجيترو. يعني ديك الجيترو كتكون في قرعه مسدوده، يعني كتخلينا نقتصدوا ديك الجيترو ديما، لان ما كتستعملش، هي كتشد هذيك المساحه باش ما يهبطوش ديك 5 يطرو كامل. واضحه؟ dans la chasse d'eau pour économiser l'eau باش نقتصدوا على الماء. هذه تقنيه كلشي كيديرها غالبا. هنا utilise un arrosoir. استعمل هاد l'arrosoir اللي كنسقيو به pour arroser les plantes باش تسقي النباتات. هنا كاين اللي كيستعمل التيو كيضيع بزاف ديال الماء، هاد l'arrosoir فيه بحال الرشاش كيقتصد الماء. lave la bicyclette ou la voiture. غسل البسكليت ديالك ولا الطوموبيل avec un seau d'eau et une éponge. بواحد السطل ديال الماء وبونجا، ما توصلهاش بالتيو تبقى غير كيتقلب غير الماء غير كيضيع. اذا وصلها سطل ديال الماء كافي وبونجا كافي. هنا utilise une bassine بحال هادي استعمل ولا استخدم باسينه ولا بانيو pour donner un bain باش تعطي واحد الدوش à ton animal de compagnie للحيوان اللي كيرافقك. يعني كنتي مربي شي قاط ولا هذيك غسلو غير بحال هاد البانيو هذا صغير، خشيه غسلو قاط ولا كلب ولا داك الحيوان اللي انت مربيه اللي كيونسك، انيمال دو كومباني، يعني ما تبقاش غير تضيع الماء عليه. اذا هنا مجموعه من النصائح اللي تعطات لكم هنا في هذا النص، نعاودو نقراوه دابا. Comment économiser l'eau. Ferme bien le robinet quand tu fais ta toilette. Lave les fruits ou les légumes dans une bassine. Prends des douches plutôt que des bains. Mets une bouteille d'eau remplie dans la chasse d'eau pour économiser l'eau. Utilise un arrosoir pour arroser les plantes. Lave la bicyclette ou la voiture avec un seau d'eau et une éponge. Utilise une bassine pour donner un bain à ton animal de compagnie. نحاولوا نقراو دابا كلمة بكلمة بالنسبة للناس اللي عندهم صعوبة في القراءة. Comment économiser l'eau. Ferme bien le robinet quand tu fais ta toilette. Lave les fruits ou les légumes dans une bassine. Prends des douches plutôt que des bains. Mets une bouteille d'eau remplie dans la chasse d'eau pour économiser l'eau. Utilise un arrosoir pour arroser les plantes. Lave la bicyclette ou la voiture avec un seau
d'eau et une éponge. Utilise une bassine pour donner un bain à ton animal de compagnie. زين نشوفوا دابا الاسئله اللي يقدر يطرح لك الاستاذ. يقول لك مثلا que vois-tu sur ces images؟ شنو كتشوف في هاد الصور؟ غتقول له je vois une fille بنت qui arrose des fleurs اللي كتسقي بعض الورود. وتقول له il y a هنا des fruits dans une bassine فواكه في واحد البانيو rempli d'eau عامر بالماء. يقدر يسولك الاستاذ يقول لك quel est le titre de ce texte ولا يقول quel est le titre du texte. تقول له comment économiser l'eau. يقول لك مثلا comment comprends-tu le titre؟ كيفاش كتفهم العنوان؟ تقول له فهمت من العنوان بان هادو عيتعطيو لنا نصائح دي كونساي pour économiser l'eau. وفعلا تعطاو هنا بعض النصائح. هنا جو ريفيز دي سون أراجع أصواتا بعض الأصوات أراجعهم من دوك اللي فايت قريناها. و هاد الصوت و كنلقاوه في تواليت تواليت أغوزوار فواتور. وهنا الصوت تي كنلقاوه في تو تواليت utilise une plante plutôt bouteille éviter bicyclette ton. هنا نشوفوا الصوت A toilette bicyclette. هنا الصوت on كاينه في bon consommer éponge ton ou compagnie. كتقراش compagnie compagnie. هنا je lis et je comprends. تبقى معايا مزيان. Donc entoure le mot qui correspond au dessin. دور على الكلمة اللي كتناسب هاد الرسم. كتلاحظوا هنايا هي ديك الرشاشة، ها هو هذا داير بالدجاج، ها هو هنا هذاك السيفون ديالو. إذا شنو هو؟ واش بانوار ولا بيسين ولا دوش؟ بانوار راه هو داك البانيو اللي كينعسو فيه في الدوش، واش هذا كينعسو فيه ولا واقف في الدوش؟ إذا هذا دوش. ياك؟ ندوزو السؤال الثاني. قالك لي لي فراز، اقرأ الجمل واكتب écrit vrai ou faux، صحيح أو خطأ. لاحظ جيدا. قالك il faut fermer le robinet quand tu fais ta toilette. خاصك تسد الروبيني من تكون كدير كتغسل وجهك ولا كتغسل سنانك. إذا vrai تسد باش ميبقاش يضيع الماء. vrai. نشوفو الثانية. arroser les plantes avec un arrosoir est un bon geste. انك تسقي هاد النباتات ديالك ولا الورود ديالك بهاد لاغوزوار اللي كاين الفوق هو حركة جيدة. سي فغي انه كيتصد لنا الماء. اذا سي فغي. هنا قالك il faut laver la voiture avec un tuyau. داكشي اللي كيدير الاغلبيه ديال الناس كيغسلوا بالتيو، ولكن هي ما صحيحاش. il ne faut pas laver la voiture avec un tuyau. شفنا ان on peut laver la voiture avec un seau d'eau et une éponge. نقدروا نوصلوا ابسطه ديال الماء وبونجا. اذا هذه فو. c'est un mauvais geste، يعني عمل خايب، حركه خايبه. ندوزو لتحت. شنو عندنا؟ قال لك écris une phrase pour répondre à la question. اكتب جملة باش تجاوب على هذا السؤال. قال لك pourquoi، علاش faut-il laver les fruits، علاش خاصنا نغسلو الفواكه و les légumes dans une bassine، علاش خاصنا نغسلو الفواكه والخضار في واحد الباسينة ولا واحد البانيو اللي شفنا في الصورة. غنقولو pourquoi، علاش كنديروها في داك الباسينة وكنديروش في لافابو بقاو الماء كيشرشر من الروبيني وما سدوش. شنو pour هاد لو جيست صالح pour
économiser, économiser l'eau باش نقتصدوا على الماء ما نضيعوش. هذا هو السبب علاش كنغسلوا الفواكه في البانيو. رابعا شوفوا شنو طالبين منا، قال لك écrit لا هذه الثالثه complète les phrases أتمم الجمل اللي عندنا هنا avec le mot qui convient بالكلمة المناسبة. gaspiller هي ضيع، économiser هي اقتصد. كتبوها في الكارني ديالكم باش تعقلوا عليها. gaspiller يضيع، économiser اقتصد. هنا prendre des bains أنك تاخذ دوك لي بان هو أنك تجبد في البانيو ديال هذاك اللي كيكون في الدوش plutôt que des douches سي شنو نقولوا واش ايكونوميزي ولا غاسبيي. ملي كتجبد داك البانيو الكبير اللي كيكون في الدوش والعوض انك تدوش عبر الرشاش، واش دابا انت كتضيع ولا كتقتصد. اذا سي غاسبيي، غاسبيي. غاسبيي لو. هنا récupérer l'eau de pluie pour arroser les plantes. récupérer يعني كدير شي تقنيه انك تجمع الماء ديال الشتاء لو دو بلوي باش دير به باش تسقي به هادوك النباتات. مثلا كيكونوا شي ديور عندهم داك مثلا السطح ديالهم كيديروا لو تيو بداو يعمروا داك الماء ومن بعد كيسقيو به الجرده ولا كيسقيو به داك الاغراس اللي دايرين هما. اذا سي ايكونوميزي باش ما كيوليش عاود يستعمل ماء اخر. اذا هذا لو جيست كيتسمى ايكونوميزي. لو اذا هذا جيست كنقتصدوا به، هذا الجيست هذا كنضيعوا به الماء. هذه الصفحه 142 كملناها.